ازيكم عاملين ايه؟ صباح الخير عليكم او مساء الخير على حسب ما بيظهر لكم بقى الفيديو بتاعي. النهارده بقى عندي بقى كده ايه مشوار للسوق، اجيب حاجات كده اسبوع. النهارده يوم الجمعة، نزلت بقى قلت عايزين ناكلوا سمك كده واشوف اسعار السمك ايه، واشوف الجمبري واشوف اسماك البحر والكلام ده، نشوف بقى الدنيا فيها ايه. هجيب بقى سمك، ولو لقيت بقى جمبري ولا جندوفلي او كابوري هجيب. يلا بينا بقى، تعالوا خدوا الجولة كده معايا وشوفوا السوق بتاعنا، سوق سيدي بشر شارع القاهرة. سوق كده حلو، كله من أوله كده بتبقى فيه ملابس ومحلات أجهزة وحلوانية ومحلات أحذية وموبيليا. سوق يعني كله من أوله لآخره كامل متكامل. تخشي في السوق ده تجيبي كل حاجة وتطلعي. بسم الله ما شاء الله عليه، يعني سوق حلو وكمان أسعاره حلوة. تعالوا بقى كملوا معايا الجولة. ولو أول مرة بتشوفيني اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس على الكل، وما تنسيش بقى تحطي اللايك. ولو الفيديو أول مرة بيظهر لك وأول مرة بتشوفي قناتي اشتركي، علشان بعمل وصفات وفيديوهات حلوة جدا. يلا بينا بقى، تعالوا نشوف الجولة بتاعتنا. للأسف في هذا الزمن معظم العلاقات الإنسانية مبنية على المصالح. لك عندي مصلحة فأنت صديقي أتواصل معك وأودك، لك عندي حاجة فأنا أخوك الذي لم تلده أمك، ترى في فرصة فأنا المخلص الوفي الأبي الذي تحبه ويحبك. انتهت المصالح أو عجزت عن مساعدتك. من أنت؟ لا أعرفك، لا تعرفني، وربما حتى لا أتذكرك. هكذا هي الحياة للكثيرين، وربما هي الحياة من فرضت على البعض أن يكونوا كذلك، لأن أصحاب الأخلاق والمبادئ باتوا قلة في زمن صعب. ولكن نصيحة: حبل المصلحة قصير وإن طال، وحبل المودة طويل. وتذكر أن تعاشر الأصيل الذي سيقف معك وقت عسرك، ولا يطلب منك لا ردا ولا مقابل، ولن يعايرك بمعروف أو جميل. كلمتي الأخيرة: لكي لا تخسر نفسك، لا تقلد غيرك، لا تقارن نفسك أو حياتك بالآخرين، لا تتحدى إلا ذاتك، لا ترفض فكرة لمجرد أنك بتكره صاحبها، لا تشخصن نظرتك للحياة، لا تنفعل في قراراتك، لا تبني سعادتك على آلام الآخرين أو جراحهم، لكن لا تجلد ذاتك. لكي لا تخسر نفسك، لا تبرر الخطأ لنفسك وتحرم على الآخرين أو على من تكره، لا تخمد طموح الآخرين بحسدك وتشاؤمك وحقدك. لكي لا تخسر نفسك، لا تنصب نفسك قاضيا على البشر، ولا تتوقع منهم أن يكونوا ضمن سقف توقعاتك. لكي لا تخسر نفسك، اتركها كما هي بدلا من أن تلبسها قناعا لا يشبهها فتخسر ذاتك وشخصيتك وتتنازل عن مبادئك وقناعاتك. لكي لا تخسر نفسك، كن أنت نفسك، وليتقبلك من يتقبلك، وليخسرك من يخسرك. في بشر بسيطين وسلسين، وفي بشر معقدين وصعبين، والحياة أساسا صعبة، فليش صعب على حالنا كمان؟ خليك بسيط. إذا مشتاق اتصل، بدك تشوف حد روح والتقي فيه، بدك تكون مفهوم اشرح، وبلا غموض بلا طعن. عندك استفسار اسأل، في شغلات ما بتحبها قول، لا تجامل على حساب راحتك. بدك شيء اطلب، ما بدك شيء قول لا تقول نعم. وإذا حبيت حد خبره، حسسه بمحبتك. زعلان من حد قول ليش، ولا تعمل فيها فيلم هندي. شو بدك باللي بتعبك، والأهم ما تتعب حالك. كن بسيط وتصالح مع الدنيا، والأهم تصالح مع حالك. رجعنا بقى من السوق وجبنا بقى الحاجات بتاعتنا، جبنا سمك وجبنا جندوفلي. جندوفلي ده بلدي حلو، وجبنا طماطم وفلفل وجوافة. السمك ده جبته ب50، جبت شلت يعني منه 3 ليهم، وقلت بقى ايه الباقي شوتهم. وجبت الفلفل ده عامل 3.5، جبت كيلو مشكل على بعضه، كوبي على الفلفل الأخضر ده.
وجبت كمان الجزر ده، الجزر جايباه ب12، كان ب20 وكان ب50، بقى ب12. الطماطم دي ب10، في ب8 وفي ب10. اللي هي ب8 مستوية شوية، لا جبت ب10 اللي هي جامدة. والجوافة دي ب10، جبت 2 كيلو. وكمان جبت موز، الموز ب15، جبت برضو 2 كيلو. وجبت الفاصوليا دي، اللي في الفاصوليا ديت حلوة كده وتخينة ومحملة وصابحة وجميلة، عاملة 8. والتانية الرفيعة دبلانة شوية، عاملة 5. فقمت لأ، أنا خدت أم 8، جبت كيلو وربع ب10. بس الراجل عطاني ال4 أكياس دول، حسبتهم ب30. كل كيس فيه كيلو وربع، حلوين يعني. هفرزهم بقى بعد ما اخلص الغدا كده، اقعد افرزهم واشيلهم، لان انا ولادي بيحبوا الفاصوليا قوي. فقلت بقى ان انا اجيب كده دلوقتي دولت، وممكن اجيب تاني عشان طبعا رمضان بقى وكده، وكمان الشتاء بيحب الطبيخ كتير. وجبت كمان سبانخ، السبانخ دي الرابطة عملت كيلو ونص، هو بيبيعها ب8. قال لي هاتي 10 جنيه وخديها، قلت له كتير عليا. قال لي لا يا ستي، بس هاتي 10 جنيه وخدي الرابطة زي ما هي. رحت مدياله ال10 جنيه وخدتها، ما شاء الله حلوة وورقها حلو كمان. قلت برضو بعد الغدا اقعد اقطعها، اغسلها الاول وبعدين اقطعها. وجبت خضرة دي الحزمة ب1 جنيه. جبت كزبرة و2 وواحدة شبت، عشان انا مبحبش البقدونس الصراحة، مبحبش يعني احطه في حاجات كتير، فبحب الكزبرة اكتر. كابوتشي دي جبت الواحدة ب2 جنيه ونص. جبت كمان برتقان، الكيلو ب10. جبت 3 كيلو. دول كده وقعوا من الكيس، فقلت بقى مش مشكلة هلمهم. وفلفل دوت حامي جدا جدا، عامل 2 جنيه ونص الربع. جبت نص كيلو. والبتنجان ده عامل 3 ونص، جبت برضو كيلو منه. حلو، حلو ومفهوش مش مبذر ولا حاجة، بتنجان حلو. بتنجانة لما تيجي تجيبيها امسكيها تبقى خفيفة حلوة. والخيار ده ب8، كيلو وربع ب10. البطاطس بقى هي اللي ب20. حتى البطاطس اللي هي الصغيرة دي بتاعة الحشو برضو ب20. جبت لي منها كيلو ونص. قلت بقى علشان بحشيها لحمة مفرومة. في البية اللي هي الصغيرة خالص بتاعة السليق عاملة 16. جبت انا بقى الحجم ده، عشان انا بحب الحجم ده. ولادي بيحبوا كمان يسلقوه وياكلوا بلحمة مفرومة. المشابك بتاعتي ابني رماهالي كلها، رحت رايحة جايبة بقى 3 دست. دول دستة منهم ب10 جنيه. الراجل قال لي حطيهم في مية قبل ما تنشري بيهم. والبنجر جبت كيلو ب12، جبت نص ب6. قلت انا بحب البنجر، بحب كمان اقشره كده واكله ني وبحطه على السلطة، عشان ولادي بيحبوا السلطة على طول. طبعا البطاطا كل ما انزل السوق لازم اجيب بطاطا، بحب اجيبها الحجم ده، علشان لو احطها في الفرن او احطها في القلاية تستوي معايا بسرعة. بغسلها بقى، انقعها في مية واغسلها بالفرشة واروح حطاها، بتاخدش وقت خالص، بتخلص بسرعة. دي كانت كده حبة المشتريات اللي جبناهم. وجبت بصل كمان، بس تقريبا نسيت احطه. جبت كمان بصل. وهنعمل بقى الأكلة بتاعتنا النهاردة. جبنا بقى سمك، المرة اللي فاتت لما نزلنا السوق عملنا محشي بقى وعملنا فراخ. المرة دي بقى غيرنا وجبنا سمك وجندوفلي، نصه مشوي ونصه مقلي. راح بقى اعمل الاكل واعمل بتنجان بقى والرز. وتعالوا بقى اتغدوا معانا. تعالوا شوفوا بقى عملت الاكل ازاي. اول حاجة عملت البتنجان. المرة دي بقى الدقة بتاعت البتنجان مختلفة عن اللي عملتها قبل كده في فيديو. المرة اللي فاتت كنت قالية الفلفل، المرة دي قطعت الفلفل وحطيت الثوم وهرست الفلفل والطماطم وكله مع بعضه، وكزبرة وكمون وملح، وحطيت حبة خل كمان عليهم. بعد كده هحط يعني حبة خل وحبة مية، وكده تبقى خلاص خلصت. الفلفل مقطعاه من غير ما يتقلى، حطيته كده. وقلت البتنجان ورحت حطاهم عليه، وكانت زي الفل، ولا صلصة ولا حاجة، كانت حلوة قوي. قلنا تغيير بقى، يعني تغيير في المسقعة بتاعت السمك. والسمك اهو، الراجل طبعا خليته ونضفولي،
وانا عدت عليه التنظيف في البيت تاني، بقى جايبة فرشة من جوه بدعكه بالفرشة بتاعت السمك، وتبلته بالهريسة الفلفل وكمون وكزبرة، وبعصر عليه ليمون وملح، وبعدين بقى هروح واخداه قليه في القلاية. حلو قوي قوي السمك في القلاية، وطعمه بصراحة خطير. حط الدقيق وحط عليه كركم، رشة صغيرة كده مش كتير، وكمون ورشة ملح. انا بحب احط في الدقيق بتاع السمك كده. هتبله كده بقى في الدقيق، وبعدين اروح حطاه في القلاية، في الطبق اللي هو بتاع القلاية، الطبق الورق، وبعدين ادخله بقى القلاية على درجة السمك. اول حاجة بدخله على نفس الدرجة اللي قايلة عليها القلاية. اول ما يستوى من جنب اروح معلية درجة الحرارة اوصلها ل200، عشان الجنب التاني هي بتبقى خلاص السمكة استوت، الجنب التاني بيبقى عايز بس ايه ياخد لون بس كده. اهو اخدت ال3 سمكات، احطهم بقى ارش عليهم 3 رشات زيت كده وادخلهم بس كده. متاخدش معايا وقت خالص، طالع بقى جميل، طعمه حلو قوي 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 في القلاية بجد. اللي عندها القلاية تعمل فيها السمك. وعلى فكرة لو انتي ما عندكيش القلاية اعمليه كده في الفرن، ولعي الشبكة من فوق وحطيه كده في صينية، وقربيه من الشبكة شوية، وحطي وبرده شغلي عليه الفرن، هيطلع معاكي زي القلاية بالظبط والله، بيبقى حلو قوي برضو. القلاية بتاعت القلاية درجة السمك 160، 160 هتقعد 20 دقيقة بس. هو يعني ما بياخد، يعني بياخد وش وضهر 20 دقيقة لما تقلبيه على الجنبين بس كده. اهي القلاية اهو، بصوا بقى كده حلو جدا جدا. قلت بقى ايه ادخله تاني عشان ايه ياخد اللون اللي انا بقى ايه عايزاه، بس هو كان مستوي وكان زي الفل. او بقى كده قلبته، قلت بقى ايه اشغل بقى على درجة حرارة 200 زي ما قلت لكم، عشان بس الجنب التاني يتحمر بس. عملت 10 دقايق بس، هو ما خدش ال10 دقايق والله، بياخد بالظبط 4 دقايق وبيطلع كده بقى. ده الجنب التاني عشان درجة الحرارة 200 بتبقى عالية. حلو قوي السمك في القلاية. ومش لو انتي كمان مش عايزة تعمليه في الزيت، اعمليه في الفرن عندك كده، جربي في واحدة. الأكل اهو بقى، عملت طبعا السلطة والسمك، وعملت الرز والجندوفلي والسمك الشوي. أكلة حلوة. يا رب بقى كده يكون الفيديو عجبكم. هو يوم الجمعة بيحب السمك، بنحب ان يوم الجمعة تاكلي سمك، يبقى أكلة حلوة. ألف هنا على اللي كلوا، ألف هنا على اللي ينزلوا يجيبوا ويعملوا. خدي كده أفكار واعملي السمك في الفرن. لو حتى انتي ما عندكيش قلاية، جربي واحدة بس كده وشوفي طعمه هيبقى عامل ازاي. حلو قوي بجد من غير الزيت. اشوفكم على خير في فيديو جديد.